من كي بوب ديمون هانترز. ماشا والدب في خطر، هما في غابة باردة ومثلجة. سأرسل فيديو واتساب فوراً، أرجوكم ساعدوني في إنقاذهما. ارتدوا ملابس دافئة. لقد سمعتم مقال رومي يا رفاق، إن ماشا والدب في خطر كبير الآن. لقد تهت بمفردك تماما في الغابة، والجو هناك بارد جدا وتغطي ثلوج المكان. وحيرسل لنا رومي بعد قليل فيديو الماشا والدب وهما يجلسان في الثلج ويشعران بالبرد. يجب مشاهدة هذا الأمر في هذه اللحظة. أرسل رومي للتو مقطع فيديو ماشا والدب إلينا. دعنا نلقي نظرة عليه بشكل مباشر الآن. It's so cold! Yes, freezing. Rub your paws. I'll hop to get warm. Good idea. Stop your feet. هل قمتم بمشاهدة هذا الفيديو للتو؟ ننظر ماشا والدب يجلسان الآن وحيدين تماما في أعماق الغابة، وقد انطفأت شعلة النار تماما ولم يعد هناك أي ضوء. الثلج يغطي كل المكان، لابد أن الجو بارد للغاية هناك. لقد رأيتم ذلك للتو في الفيديو. هناك الكثير من الثلوج والجو بارد جدا. نذهب الآن معكم مباشرة إلى الغابة وسنبحث عن ماشا والدب لنجدهما. إنه بارد قليلا، بلغت الحرارة 4 درجات تحت الصفر، لكننا سنبحث اليوم عن ماشا، أليس كذلك؟ فليكسي، أين هي ماشا؟ ماشا برلي، نحن هنا. كيفين؟ نريد أن نقدمك لجمهورنا. ماشا، أين أنت؟ انظر يا فليكسي، بينك تقاطع. هذه تقاطع يسار يمين مستقيم. أصدقاء، هل لديكم فكرة أين يجب أن نذهب؟ هذا التقاطع حقيقي. مرحبا، هناك شيء يا رفاق، هناك شيء. أخي، هذا بيت ماشا بالتأكيد، وهذا منزل حقا. أخي، هذا لغز، يعني أن ماشا كوخا يجب أن يكون في هذا الاتجاه. هناك أسفل. حسنا يا رفاق، رجل، لدينا الدليل الأول. تعالوا معنا، دعونا نشترك. ماشا، أين أنت؟ ماشا، هل رأيتم ماشا؟ يا رفيق، أنت على حق. هذا هو الدليل التالي. الدليل رقم 2. يا إلهي ماشا، اخرج، اذهب إلى الغابة. لم أكن أعرف أنها تعيش في الغابة. من المنطقي تماما يا رجل، ماشا والدب يعيشان. نحن في الغابة، لذا نحن في الغابة. لا، نحن في الغابة، ولكن هذه هي الغابة الصحيحة. يجب أن نذهب إلى الأسفل من هنا. أنتم تعيشون في مكان خفي بمفردكم. الدب قابل للاستيقاظ وجاهز للذبح. اذهب هناك بعيدا جدا لأسفل، ربما هناك هي كوخة أو منزلها أو شيء ما. هل نذهب حقا هناك؟ هل نذهب حقا اليوم؟ ماشا، إذا كنت تريد ثم ترك الإعجاب، اشترك في القناة. ماشا، ماذا هناك؟ انظر هناك في الأمام. الأصدقاء، مرحبا. هناك علامات مرة أخرى، ولكن هذه المرة هناك سهمين لا يمكنك معرفته. لماذا هناك سهمين هنا؟ انتظر، هل يؤدي هذا إلى منزلها؟ وهذا هو مرحاضهم. في الحمام. تعتقدون أن الحمام يقع خارج المنزل؟ ماذا؟ المنزل هنا والحمام هناك. يبدو أن هذا منطقي. أصدقاء، ليس لديهم اتصال بالماء هنا ولا كل شيء في الغابة. في النهاية يجب أن يقوموا بترك الفضلات والبول في الغابة. هذا يبدو جيدا. أنا بحاجة إلى الذهاب إلى الحمام. حقا؟ نعم، إلى الحمام. هيا بنا. مرحبا، هل ترى الحمام بالفعل في مكان ما؟ يا إلهي يا رفاق، يا رجل، هذا يعمل. كل هذه الألغاز تعمل. شاهدوا هذا هنا حقا فرشاة للمرحاض. يا رجل، أيها الرجل، انظر يا رجل، ثم حتى القفازات الإضافية. شاهدوا هذا يا رجل. أصدقائي، هذا مخصص خصيصا للناس. رجل، هذا حقا المرحاض الحقيقي. أحضر القفازات. أريد البدل. هنا تبديل الذي يجعل المكنسة. نظرة على اللون، إنه مثالي لماشا. رجل، إنه لون ماشا. نمزل يا شخص على حجبك تبيع شكل ما مباشرة صيق جيران. هناك بدي يا شخص تعالوا اقدر حجدت تبيع شكل ما مباشرة صيق جيران. ماشا، منزلك مرة أخرى في هذا الاتجاه. لقد رأينا ذلك. كانت اليسار تؤدي إلى المنزل والحمام على اليمين. وإذا تاه أحد يعلم أن الحمام هنا، وهنا نعود إلى ماشا أو نصعد مباشرة نحو الدب، يعني أن لا يمكن الذهاب أكثر من ذلك هناك. أصدقاء، أنتم هنا، اتركوا إعجابا كبيرا هنا. يا رجال، اتركوا إعجابا هنا. يا رجل، كلكم تعرفون ماشا. الذين يعرفون ماشا الآن، هل تعرف السلسلة؟ إذا كتبها في التعليقات. لكن يا أصدقاء، أنتم ترغبون بشدة أن نقوم بذلك. أود أيضا أن أذهب إلى ماشا. في نهاية الفيديو نذهب ببساطة إلى الدب، أليس كذلك؟ ولكن الآن أولا إلى ماشا. لكن عندك الحق لوزي والناس، كنا للتو هنا في الحمام، ولكن الآن سنذهب إلى البيت. لقد رأيتم لم يكن هناك شيء على الإطلاق، وكما قلت لك هم يقومون هنا في الغابة بدون مرحاض. نعم، أين يجب أن يكون الدب؟ الدب يفعل كل شيء في الغابة على أي حال. هذه ماشا والدب. تعرف ما الخطوة التالية؟ سنذهب مباشرة إلى المنزل. ها هو ماشا يا رجل، أصلحها. يا إلهي، أنتم ترونه يا رجل. هنا كان المنزل أو هنا المنزل. هنا تعيش، لكن كما ترون لم يعد هناك سهم. هذا يعني أن علينا أن نكون أمام المنزل الآن. ما هذا؟ بستطيع التعامل مع الأمر كله. قم بضرب الصفحة. سقطت. كان هذا مرة منزلها يا ناس، يمكنكم رؤيتها. يا للهول، هذا هو القماش الذي تضعه دائما على رأسها. لديها دائما قطعة قماش على رأسها. آمل أن يكون هذا هو 100%، ويجب علي التحقق إذا كانت ماشا تحت هنا. ماشا، هل أنت هنا في مكان ما؟ أنهارت الرجل هنا. يجب أن يكون هناك ما حدث. لا تكتفي بدون أجرها. هذا يعني أنها تم اختطافها. من قبل من؟ بالتأكيد من قبل جارها، ونحن الآن وحيدين حتى في الغابة. نحن الوحيدين الذين يمكنهم مساعدتها
لا يوجد أحد هنا بعيدا وبعيدا. ماس انظر، ما الجمال، هو ليس واحدا. علينا أولا أن نخرج من الغابة لأننا هنا لا نستطيع تشغيل الطائرة بدون طيار. هناك الكثير من الأشجار. أنا خائف، يجب أن نخرج من هنا. يجب علينا بالتأكيد بدء الطائرة بدون طيار لأننا الوحيدين الذين والدب يحميها وكلاهما في لقد رأينا الدلائل وبالموازاة مع منزل ماشا اللي لم يعد قائما. يا رجل فيليكس، سأذهب بسرعة إلى الفتحات. حسنا، لماذا؟ سأترك تروني يشمه، ربما يمكنه بعد ذلك أن يلتقط الرائحة. نعم، هذه فكرة جيدة لأن هذا في الواقع قطعة قماش من ماشا. الطائرة بدون طيار تتبع الرائحة الآن يا رفاق. سنبدأ الطائرة بدون طيار الآن ونأمل أن نجد ماشا حتى نتمكن من إنقاذها أمام الدب الشرير. لقد ذهبنا خصيصا إلى الغابة للبحث عن ماشا ولكن بعد كل شيء لم نجد شيئا. الإقلاع على الليمون في ثالث وعد. هيا بنا. طائرتنا تحلق الآن. سمعتم كيبوب ديمون هنترز؟ علينا إيجاد ماشا والدب. وكما ترون الثلج يغطي كل مكان. لا بد أن الجو بارد للغاية. طلبت منا رومي أن ندعمهم من الجو، ولذا السبب نحن الآن في الجو بطائرتنا المثيرة. مساشا والدب يجب أن يكونا هناك بمفردهما في مكان ما. لا أستطيع تصديق ذلك، لكن يمكنكم رؤية مدى اتساع هذه المنطقة. يمكن لماشا والدب الاختباء في أي مكان هنا. لحسن الحظ عندنا عين في السماء ويمكننا التحليق فوق المنطقة بأكملها. ونحن نعلم أن رومي موجود هنا أيضا. رومي يبحث على الأرض ونحن الاثنان نبحث في الجو. لحسن الحظ أننا في البيت. مجرد النظر إلى الصورة من الأعلى يظهر أن الجو بارد حقا. أطير نحو ذلك المبنى بالأسفل. هل تراه؟ نعم بالطبع. أتقصد ذلك المبنى بالتحديد؟ سنطير إلى هناك. ربما نجد ماشا والدب أو رومي. لابد أن نبدأ من مكان ما، ولهذا السبب سنبدأ الآن معكم من تلك النقطة تحديدا. لكن هل لاحظتم شيئا؟ لا توجد روح بشرية في الشارع على مد البصر. من المؤكد أن ماشا والدب يختبئان في مكان ما حولنا. أمنتون في كثير من الحاويات هنا. هل تعتقد أن ماشا والدب يختبئان ربما خلف تلك السيارة هناك؟ لا تكتشفوا ذلك إلا بمشاهدة الفيديو حتى النهاية، لذا أرجو منكم ألا تغادروا. ولا تنسوا رجاء أن تضعوا إعجابا. سعيد لجلوسنا هنا بالداخل ونشغل الدرون من مقرنا. ولم نحصل على هذا التلميح إلا من رومي، من صائدي شياطين الكيبوب. رأيتم ذلك بأنفسكم، وفي الغابة وجدنا أدلة أيضا. عثرنا على مرحاض ماشا والدب هناك، ولهذا نحن متأكدون 100% أن ماشا والدب موجودان هناك تماما في الغابة وسط الثلوج. سأقوم في هذه اللحظة بالبدء بالتحليق معكم في رحلة جوية فوق أرجاء مبنى هذا المصنع الضخم. المشكلة هي أن المبنى أبيض تماما مثل الثلج، وكما تعلمون الدب بني وماشا بنفسجية. والجيد في الأمر أننا لا يمكن أن نخطئهم وهم وسط الثلج. هي رومي هنا، وكما ترون تقوم رومي بالبحث على الأرض عن ماشا والدب. نعم طبعا، هذا السبب اتصلت بنا هنا. هي تبحث عن نفس ما نبحث عنه. دخلت إلى المنزل، هل رأيتم ذلك؟ دخلت رومي إلى المبنى. دخلت من هنا بالضبط، من ذلك الباب. لا ترون شيئا، فكل ما يوجد هنا هو سطح عاكس. من الجيد أنه بمجرد دخول رومي إلى المبنى يمكننا مواصلة البحث في الخارج. هذه خطة ممتازة. هذا يعني أن رومي يبحث في المباني بالكامل الآن، ونحن سنبحث في الخارج. هكذا لن يفوتنا أي شيء بعد الآن. ماشا والدب سنجده. والأروع وجودكم معنا، فبفضلكم لدينا أعين أكثر بكثير مما نملك. إذا فاتنا أي شيء أو أغفلنا أمرا ما اتركوا إعجابا وأخبرونا بذلك. فقد وجدناها كما ترون قد انطوت على نفسها مجددا. بالطبع فالمكان هناك محمي تماما من الرياح القوية. قد ركضت إلى داخل هذا المبنى لكننا لا نستطيع الدخول لأن الباب الزجاجي مغلق. مهلا، ألم تكن ماشا بمفردها في ذلك الوقت يا ترى؟ كانت وحيدة حقا. أين الدب؟ يعني ماشا هناك، لكن أين الدب؟ ما أعرف. كل ما أعرفه هو أن ماشا الآن داخل هذا المبنى. يجب أن نتذكر هذا طوال الفيديو. ماشا هناك والدب هناك. إذا انظروا، الدب يسير بمحاذاة المبنى من الخارج. هل يبحث ربما عن ماشا أيضا؟ أعتقد أنهما قد افترقا يا رفاق لكي يصعبوا على من يطاردوننا العثور علينا. نعم بالطبع انفصلا. ماشا هناك بالقرب من المبنى والدب كان هنا ببساطة في الشارع. هذا في ذلك شيء واحد لا أفهمه، لماذا هما منفصلان؟ ماشا والدب في الواقع أعز صديقين، وحتى الآن لطالما رأيت ماشا والدب معا. لم تكن بمفردها في الحقيقة لكننا وجدناها بمفردها للتو. لكن من اللي يجدر بنا تتبعه الآن؟ من أعرف، سأصعد أكثر سيلا من الأعلى، سنحظى بإطلالة أفضل وسنرى المزيد. ذاك أطول برج في العالم وسوف نتوجه إليه. الآن حنبدأ بمراقبة هذا البرج ونحن هنا. ما هو هذا الشيء؟ هذان هما زوي وميرا، يمكنكم رؤيتهم. من المحتمل أنهم يبحثون أيضا عن ماشا والدب. تقف الآن في أعلى نقطة تتأمل ما حولك، ولهذا السبب أيضا فإن فريق كيبوب ديمون هانترز بأكمله موجود هنا. أنا أستعرض معكم جميع صيدات الشياطين من فرقة كيبوب، وهن كل من رومي وميرا وزاوي
أتمنى ألا نضطر لمواجهة جينو أيضا. رغم ماشا والدب على السطح لقد أصبحا معا أخيرا، لقد التقيا. يمكنكم رؤية ذلك، لكن إلى أين يركضون؟ لقد هربوا؟ لكن هذا غير معقول، لقد كانت للتو على السطح. أين يمكن أن يكونوا قد ذهبوا؟ أعلم شيئا واحدا، علينا الاتصال برومي فورا. وجدناهما. هل تسمعون ذلك؟ الهاتف يرن الآن ونأمل حقا أن يرد رومي أيضا. مرحبا يا رومي، إنه نحن، لقد وجدنا ماشا والدب. كانوا متواجدين فوق السطح لكنهم للأسف تمكنوا من الهرب. حسناً، شكراً على التنبيه. إذا كانت ماشا والدب قد تواجدا حقاً على هذا السطح واختفيا الآن، فيجب أن ألقي نظرة على المكان فوراً. سأتوجه إلى المبنى الآن وأمشط المنطقة بأكملها هناك. سأفحص السطح والسلالم والساحات الخلفية وكل الطرق المحيطة بالمنزل. ربما أعثر على أدلة تشير إلى وجهتهما، أو ما إذا كان هناك شخص آخر في المكان. أبقوا الطائرة بدون طيار جاهزة. الآن هدروني المكالمة وأغلقت الخطة للتو. هل استمعت بتركيز إلى كل ما قالته لنا؟ أجل بالتأكيد، كان من المستحيل أن لا تسمع ذلك الصوت. رومي سيساعدنا الآن في ماشا والدب. زوخان ده سيستم، أفضل فرصة سنحظى بها على الإطلاق. الأفضل أن نحلق بطائرتنا في الجو ورومي بالأسفل على الأرض في البرد والثلج. لا مجال للخطأ الآن، سنجد ماشا والدب حتما. علينا العودة إلى الدرون، سنواصل الطيران الآن. لقد سمعتم رومي، إنها هنا، إنها تعرف ما يجري وتبحث عن ماشا والدب. وهذه النصيحة كانت من عندنا، فقد شاهدنا أخيرا ماشا والدب. هذا يعني أن رومي يتجول الآن في الشوارع في الأسفل ويتفقد كل مبنى وكل حاوية قمامة. الأفضل أن تلتقي ماشا ورومي فعلا. هذا هو هدفنا بالطبع. علينا أن ننقذ ماشا والدب معه. اتركوا جميعا إعجابا الآن حتى ينتهي الفيديو بشكل إيجابي. نحتاج إلى 100,000 مشترك يا أصدقاء. اشتركوا في قناتنا الآن، أوقفوا الفيديو واشتركوا في القناة ببساطة. اضغطوا ببساطة على زر الاشتراك، مجاني تماما، لا يكلفك الاشتراك في القناة شيئا، كما أن وضع الإعجاب مجاني أيضا. بالمقابل ستحصلون على فيديوهات ممتعة. نواصل الطيران، نحن نبحث عن ماشا والدب. لابد أن ماشا والدب. انظر من جاء. لا تزال تبحث عن ماشا والدب، لقد أخبرناها بالفعل أين هما. هذا صحيح، رومي قريبة جدا، قريبة للغاية. إنها تبحث هنا في حاوية النفايات. لم يعد الأمر بعيدا حقا، ربما 10 أمتار. إيه ما تشون يا أصدقاء، رومي تتجول على الأرض، إنها وحدة العمليات الأرضية. هذا أمر جيد حقا، هي تعلم أنها في الجوار تماما. سأحلق بكم مجددا لارتفاع أعلى قليلا لنحظى بإطلالة أفضل بكثير. لقد رأيت رومي قد رآنا ونحن كنا في الجوار أيضا بالفعل. نحن الثلاثة فريق، رومي ونحن الاثنان، وكل صائدي الشياطين في الكيبوب. صائدو شياطين الكيبوب وماشا والدب، أقصد رومي وزاوي وبالطبع ميرا. لحسن الحظ ان هنا ما اود ان اكون في الخارج الان، لابد ان الجو في الخارج بارد جدا. كنا في الخارج وكنا نرتدي سترتنا، ومع ذلك كان الجو باردا للغايه. نقوم بتشغيل طائراتنا بدون طيار من مقرنا الرئيسي هنا، الجو دافئ ولطيف هنا. لكن اسمعني جيدا، اين ماشا والدب؟ لقد التقينا بهما بالفعل، لكن الى اين ذهبا؟ ربما بالبرج، لكن زوي وميرا كانتا هناك، بحثنا هناك. واعتقد ان زوي وميرا ما زالتا تقفان فوق البرج وتطلان على كل شيء. هل نطير باتجاه ذلك المبنى الموجود هنا؟ هذه فكرة جيدة، سنطير الى هناك مباشرة الان. هل ترونه امامكم الان؟ هذا برج مستدير ذو غطاء مستدير. المبنى وحده يبدو غريبا، علينا ان نطير الى هناك. تبدو كانها اسطوانة غاز ضخمة للغاية، ويوجد درج حلزوني من الخارج. هذا برج شاهق ام مبنى ضخم ام شقة سكنية؟ من المحتمل ان يكون هذا خزان مياه، لكنه سيكون مكانا جيدا لتواجد ماشا والدب هناك. أنتم ترون ذلك أيضا، لا يوجد هنا شخص واحد، لا على الدرج ولا على الأرض. خطأنا الوجه حقا. هل طرنا لمكان خال تماما؟ ليس لدي أدنى فكرة. يجب أن نكمل الرحلة معكم بأي حال. هذا هو الدب، هذا هو الدب بمفرده. لماذا الدب وحيد تماما مرة أخرى؟ ما هو قبل كل شيء، أين هي ماشا؟ فالدب وماشا لا يفترقان عن بعضهما أبدا. هل تحاول إخباري بأن ماشا والدب قد انفصلا مجددا؟ من الواضح أنهما انفصلا مجددا. ما الذي يحدث هنا يا ترى؟ لا يا ماشا، لا تفعل ذلك، إنها تختبئ خلف ذلك الشيء الأزرق الكبير. أنا أيضا لا أعرف ما الذي يحدث هنا، لماذا ينفصل ماشا والدب عن بعضهما؟ لقد رأيناهما للتو عندما اتصلنا برومي، كانا معا حينها. ترون ذلك كانت ماشا للتو خلف هذه الحاوية الزرقاء. هناك أمام ذلك خلف تلك الحاوية الزرقاء كان رومي. لا يمكننا الاستسلام ببساطة، علينا أن ننجح. لقد رصدناكم، بطارية الدرون لا تزال ممتلئة تماما، يمكننا مواصلة المسح بالدرون لمدة 20 دقيقة أخرى على الأقل. ماشا والدب موجودان هنا في مكان ما وسط الثلوج بمفردهما تماما. وهما يحتاجان لمساعدتنا، ولدينا أنتم ورومي من فريق صائدي شياطين الكيبوب. لا يمكن أن يسير أي شيء بشكل خاطئ بعد الآن. إن الشيء الوحيد اللي يقف عائقا أمامنا في هذا المكان هو قسوة البرد وتراكم الثلوج.
والمساحة بأكملها واسعة للغاية. توجد مخابئ في كل مكان ويمكنك الذهاب إلى أي مكان. آمل أن يكون الجو عندكم مشمسا وحارا وأن تستمتعوا بطقس رائع. سيكون ذلك رائعا حقا، لكن يمكنكم رؤيته، أما نحن فلا. ما أعرف حقا ما اللي يحدث، لكن ها هما ماشا والدب لقد التقيا مجددا كلاهما. يعني يا جماعة لازم نلاقي طريقة نبلغ فيها رومي فورا بأن ماشا والدب موجودان هنا، وهذه علامة بالتأكيد مجددا عند حاوية زرقاء. كان رومي قد فتشوا قبل قليل، بإمكانكم الرجوع للخارج، لقد رأيت ذلك. كان رومي عند الحاوية الزرقاء لكن رومي لم تجد شيئا، لذا تابع الطريقة، والآن في ذلك المكان بالتحديد توجد ماشا والدب. لا نواصل الطيران، سنتجه الآن مباشرة إلى رومي. لابد أن رومي في مكان ما يبحث عن ماشا والدب. سنبحث الآن عن رومي ونخبرها بأن ماشا والدب موجودان هناك بالضبط. ولما نعثر على الثلاثة جميعا نهبط بطائرتنا المسيرة ونتوجه إليهم فورا. لماذا لا تساعدنا ميرا وزوي؟ إنهما هناك فوق البرج ولا تريان شيئا على ما يبدو. أنا ما تذهبوا بعيدا، أنذهب معكم بالتأكيد لاحقا إلى الغابة حيث تختبئ ماشا والدب، لأن الأفضل أن نمشط الغابة بأنفسنا مستعينين بالسترة. انظروا يتصاعد الدخان من كل هذه الأسطح. ربما تختبئ ماشا والدب في مكان ما هنا، لكن لا نجد أي شخص آخر هناك رغم أن الدخان يتصاعد. هذا يعني أن ماشا والدب لابد أنهما يشعلان نارا ما هناك. يجب أن يكون دافئا جدا، يمكنكم رؤيته، هذا بخار وضباب دافئ. انتبه لمسار الدرون، أنت تتجه للضباب والدخان. علي الحذر الشديد، فلا نملك سوى هذه المسيرة. إن تحطمت انتهى كل شيء ولن نتمكن من إنقاذ ماشا والدب. لا، وبسبب الدخان لم نعد نرى شيئا على الإطلاق. ربما يكونون هنا في الأعلى على هذا البرج الكبير. إن هذا المبنى ضخم للغاية حقا. في الواقع لم نقم بزيارة هذا المبنى بعد. هذا صحيح، لأن ميرا وزوي موجودتان في البرج الآخر. يا أصدقاء لا تنسوا الإعجاب. آمل أن نجد أحدا هنا في الأعلى، ميرا، زوي أو ماشا والدب. كلا، إن ماشا والدب موجودان هناك بالفعل. الجميع هناك في ذلك المكان. بصراحة ليس لدي أي فكرة عما يجري. ما الذي يعني كل هذا يا ترى؟ يا رفاق، هذا يعني أن عثرنا على الثلاثة جميعا. رومي الآن مع ماشا والدب، علينا هبوط الدرون. الحمد لله أن رومي قد وجد ماشا والدب، هو الآخر أيضا. يا أصدقاء سنصطحبكم معنا الآن. نهبط بطائرتنا المسيرة ثم نذهب معكم فورا إلى رومي وماشا والدب. ماذا تنتظر؟ اتركه هنا، نحن ذاهبون إلى الغابة. هيا بنا يا رفاق، لقد وجدنا ماشا، نعرف أين هي. نحن بحاجة للذهاب لإنقاذها. هنا يتحدث فلاد ونيكي، وسنلتقي قريبا جدا بلايك ناستيا في موعد. نحن على وشك الوصول ومتحمسون جدا لذلك. هل يمكنكم مرافقتنا بالطائرة بدون طيار من فضلكم؟ ابقوا فوقنا فقط وراقبوا كل شيء لكي نصل بأمان ولا نفوت أي شيء. الأغلاق والخط تخلل. سمعتم ما يخطط له فلاد ونيكي؟ يريدون الآن أن يلتقوا باللايك ناستيا. السؤال فقط، لماذا يريد الاثنان الآن مقابلة لايك ناستيا؟ إذا ممنوع عليكم الإغلاق بأي شكل. يجب أن تشاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية. تخيلوا فلاد ونيكي أحدهما يقع في حب لايك ناستيا. هذا سيكون ثنائيا مثاليا. نطلق الآن معكم طائرتنا المثيرة ونطير مباشرة إلى الأخوين فلاد ونيكي. أنا متحمس جدا لما تخطط له لايك ناستيا مع فلاد ونيكي. إما أن يقبل فلاد لايك ناستيا أو أخوه الصغير نيكي. سنكتشف كل هذا فقط إذا أقلعت الدرون الآن وأعطيتم إعجابا. 3 2 1. نحن الآن في طريقنا مباشرة للذهاب إلى فلاد ونيكي. وهم يزعمون أنهم يريدون مقابلة لايك ناستيا فورا الآن. سمعتموه بالهاتف، لذا لم نضيع وقتا ونطير الآن مباشرة لفلاد ونيكي. هل تعتقد حقا أنهم سيقابلون لايك ناستيا؟ انظروا هناك، ها هم. هل تعتقد حقا هذين هما فلاد ونيكي؟ يمكنكم رؤيته، شخص كبير بقميص برتقالي وآخر صغير بقميص أصفر. لا يمكن أن يكون هذا إلا فلاد ونيكي 100%. قد كانوا محقين تماما بذلك، وهم موجودون الآن في الملعب وفي طريقهم إلى قناة لايك ناستيا. لكن لايك ناستيا لم نرها حتى الآن، لذلك ضعوا جميعا إعجابا الآن لنتمكن أخيرا من رؤية لايك ناستيا. والأهم شاهدوا هذا الفيديو للنهاية حتى لا يفوتنا شيء. نريد أن نعرف ماذا يحدث عندما يلتقي فلاد ونيكي بلايك ناستيا. هناك لايك ناستيا وهي تهرب. ظننت أنهم سيلتقون. لماذا تهرب؟ على الأرجح لأن لايك ناستيا لا تحب فلاد ونيكي كما ترون. ربما لا تريد هي مقابلة فلاد ونيكي. هذا يعني أن فلاد ونيكي يلاحقونها، والآن لا تزال تركض. يتوقف فلاد ونيكي عن الحركة وهي فقط تنظر للخلف. لايك ناستيا هربت، هل رأيتم ذلك؟ فلاد ونيكي أرادوا مقابلة لايك ناستيا. ماذا يفعل فلاد ونيكي؟ لايك ناستيا ركضت بعيدا ببساطة، لأن لايك ناستيا لا تريد فلاد ونيكي. انظر ماذا يفعلون هناك الآن. إنهم يدفعون إنهم بعضهم يتشاجرون. لماذا يتشاجرون هكذا؟ من المحتمل أن يلوم فلاد ونيكي بعضهما البعض على هروب لايك ناستيا. صحيح، ربما أراد فلاد فقط أو نيكي فقط أن يلتقي بلايك ناستيا. وهذا ما أخاف لايك ناستيا، بأنهم حضروا كشخصين. بالطبع، لأنه في الواقع عندما يكون لديك موعد يأتي الرجل والمرأة وحدهما.
هكاكس هو الأمر، ولا يجلب المرء أخاه معه. ترون كلاهما صامتان لبعضهما. لا يتبادلون كلمة واحدة أبدا. فلاد الكبير يركض الآن نحو نيكي الصغير. بالطبع هؤلاء ما زالوا إخوة، يجب عليهم أن يتكاتفوا حقا. للأسف ليس لدينا صوت من الطائرة بدون طيار. للأسف لا نستطيع سوى أن التخمين من إيماءاتهم عما يتحدثون. تشاجروا حقا، لكن آمل أن يتصالحوا مجددا. شوف، نيكي الصغير يقول إن فلاد الكبير هو المسؤول عن هروب لايك ناستيا. لأنها اختفت حقا، لقد رأيتموها للتو مباشرة وهي ببساطة اختفت. سنبقى حتما مع فلاد ونيكي الآن، ربما تعود لايك ناستيا. هل تعتقد ذلك حقا؟ لكنها هربت بسرعة حقا، لم أعد أعتقد أنها ستأتي. ربما تهدأ لايك ناستيا وتتشجع للذهاب إلى فلاد ونيكي. هناك تقاطع قادم الآن، يجب أن ننتبه أين نطير بطائرتنا المسيرة. فلاد الكبير يتجه يمينا ونيكي الصغير يسارا. وظننت أنهما تصالحا. لا، إنهما ما زالا يتشاجران. إنهما يسيران في اتجاهين متعاكسين. ماذا يجب أن نفعل الآن؟ إلى أين يجب أن نطير؟ يمكننا تتبع شخص واحد فقط. لا أعرف، سيكون الأفضل لو لايك ناستيا تأتي وتفضي النزاع. الصغير نيكي يركض الآن باتجاه أخيه الكبير فلاد، يمكنكم رؤيته. سيكون أمرا رائعا جدا لو تصالحوا الآن. لا يمكنهم الذهاب في اتجاهين متعاكسين. عادوا يتكلمون. هذا مؤشر جيد جدا، لقد تصالحا مجددا لأنهما لم يعودا يتحدثان. الآن على أي حال هما يتناقشان. لقد رأيتم بأعينكم، لقد تصافحا للتو، لقد تصالحا حقا. هذا لا يجوز أبدا، لا ينبغي أن يتشاجروا، ما زالوا إخوة. لكن هذا يعني أين ذهبت لايك ناستيا الآن؟ هل تظن أنها ستعود؟ أتمنى أن تأتي، ففلاد ونيكي ما زالا هنا وقد اجتمعا. لا تغلقوا الآن، أنا متشوق جدا. هل حتأتي لايك ناستيا مرة أخرى؟ لدي شعور غريب جدا بأن شيئا سيئا للغاية سيحدث. بس نعم، عادوا أنا يتجادلون. أرى ذلك، إنهم ما زالوا يتحدثون مع بعضهم البعض. هل تظن أنهم يتكلمون مجددا عن لايك ناستيا أم عن الطقس؟ أعتقد أنهم يتحدثون بوضوح عن لايك ناستيا وإلى أين ذهبت، لأنهم يريدون الذهاب إلى هناك أيضا. أنا سعيد جدا حقا أنك ما زلت تشاهد مقطع الفيديو الخاص بنا هناك. من فضلك شاهده حتى النهاية. هل تعتقد حقا أن لايك ناستيا بطريقة ما معجبة بفلاد أو نيكي؟ بعد هذا التصرف لم أعد متأكدا بنسبة 100% ما إذا كانت لايك ناستيا ستقع في حب أي منهما. مع أن فلاد ونيكي اتصلا بنا بسعادة ليخبرا أنهما سيلتقيان أخيرا بلايك ناستيا، لكن هذه الضربة ارتدت عليه. لقد رأيتم لايك ناستيا هربت مسرعة. هي لم ترغب بذلك أبدا، هربت. ماذا يفعلون الآن؟ هل سيذهبون إلى جرار ويقودونه؟ ولكن إلى أين؟ لا يمكنك قيادة جرار. ما أعتقد أيضا أنهم يستطيعون قيادة هل تجيد جرار. قيادة لا، الجرار؟ هل تستطيعون إذا قيادة كان الأمر جرار؟ كذلك ضع إعجابا واكتب لنا في التعليقات. شوفوا، كل كلامهم عن متعة قيادة الجرار، بدهم يلهوا. طبعا هذا إلهاء، حتى لا يفكروا في لايك ناستيا. لأن لايك ناستيا هربت. حسنا يا رفاق، يستمرون. سنستمر. الآن نلاحق فلاد ونيكي. هذه حقا فكرة جيدة. لايك ناستيا تتصل بنا الآن، ماذا نفعل الآن؟ لابد أن ترد، أريد أن أسمع ما ستقوله. تمام، يعني هنا لايك ناستيا. بصراحة تامة، هذا الموعد مع فلاد ونيكي كان كارثة كاملة بكل ما للكلمة من معنى. لقد تخيلت الأمر مختلفا تماما عما حدث. كنت قد اتفقت صراحة على موعد مع نيكي وحده. ظننت أننا سنلتقي بهدوء ونتحدث قليلا ونقضي وقتا ممتعا وبسيطا، وفجأة ظهر الشقيقان كلاهما معا. لقد فاجأني هذا تماما وبصراحة. لقد أرهقني أيضا. كان الوضع برمته مزعجا ببساطة. كان صاخبا وفوضويا، ولم يكن أبدا كما خططت له. لم أستطع التحدث بشكل صحيح على الإطلاق. كان كل شيء فوضى، وأدركت أن هذا لا يناسبني ببساطة. حاولت جاهدا أن أجعله أفضل، لكنه لم يتحسن. شعرت بالضيق طوال الوقت، وهكذا لا ينبغي أن يكون أي لقاء. لذلك قررت لا أريد أن يحدث هذا مجددا. لا أريد رؤيتهما حاليا. ربما يفهمون يوما ما لماذا لم يكن هذا مقبولا لي. أفضل أن ألتقي ببليب الآن. هناك أعرف ما ينتظرني، وأتطلع إلى لقاء مريح وجميل، ويمكنني أن أترك كل هذا ورائي. أحيانا لا يناسب الأمر ببساطة، وهذا جيد أيضا. أغلقت، وتريد الآن أن... هل نلتقي ببليبي في الملعب؟ ماذا ننتظر؟ يجب أن نراقب هذا حتما بطائرتنا المسيرة. أنتم جميعا تريدون رؤيته بالتأكيد أيضا. هل سمعتم ما قالت؟ إنها لا تحب فلاد ونيكي، بل تحب بليبي. لذلك يلتقي الآن بليبي ولايك ناستيا، وليس فلاد ونيكي ولايك ناستيا. ماذا لو فلاد ونيكي يأتيان إلى هناك أيضا للاجتماع مع بليبي ولايك ناستيا؟ إذن من الممكن جدا أن يتشاجروا. يجب أن نطير الآن حالا وبسرعة إلى بليبي.